السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ يلا اخوتي نبداو على بركة الله. اليوم اخوتي غنكملوا القصة ديالي ديال ال motif ديالي اللي مشيت فيه ب4 سنين ديال الحبس بسبب هذيك الدريه. والناس الجداد اخوتي، اللي ما شافش الجزء الاول ضروري خصك تشوفوه، انا خليت لك الرابط ديال الفيديو ديالو في الوصف. ضروري اخويا خصك تتفرج في الجزء الاول باش تفهم القصه. المهم اخوتي، هذيك 48 ساعة اللي دوزتها في الجيور، نزلت اخوتي للجيور. شكون اللي لقيت في الجيور في 48 ساعه؟ بدر هاري. اخوتي راكم كلكم كتعرفوا بدر هاري، العالم كيعرفوا ماشي غير المغاربه. بدر هاري اخوتي كان حتى هو طايح، كان طايح حتى بواحد 48 ساعة ديال la cave. هاد بدر هاري هذا دخل هو يشوف الدراري في دوك الكواش البيضانسيين وداك لوسخو داك العالم، بقاو فيه مسكين الدراري وكذا. وهادي اش دار اخوتي؟ دار هكا، بانوا ليه الاوساخ والدراري مساكن تينعسوا على دوك الكواش هكاك موسخين والارض وكذا وهادي والعالم. ها هو مسكين بقاو فيها الدراري هادو، ومشى هو يشري لهم اخوتي كواش ومضربات وكذا. واقسم بالله اخوتي راه الناس كلشي كيعرفوا هذا الشيء. نهار اخوتي بدر هاري خرج من هذيك 48 ساعة ديال la cave، هذوك المضربات وهذوك الكواش وهذاك العالم اللي شرا مسكين السيد تهزو اخوتي، ما بقاوش، تهزو كاع هذوك اللي خدامين تماك في هذيك الولاية وهذاك العالم، دوك البوليس وهذوك les gardes وهذاك العالم كلشي اخوتي هزو. هذاك الشيء باقي جديد هزوهم يديوه اخوتي لديورهم. ملي كان بدر هاري اخوتي في هذيك 48 ساعه، la cave تنقى، الغسيل بصاني كروا العالم، الروايح هكا طيبة والفراشه جديد كدا وهادي. يا خرج اخوتي من هذيك 48 ساعه، مشى في حالته السيد، رجعوا اخوتي وما يفرشوا ثاني هذوك الكواش هكاك بيضانسيين والخنز والعالم. ما عليناش اخوتي، الله يهديهم وصافي. اش ديتي كاع لدارك؟ ديتي matelas، ديتي مضربات، ديتي مخدات، ديتي هادي، اش قدات لك اصاحبي؟ حشومه كاع حشومه. واش هادشي بعدا كيتهز؟ ماشي مشكل اخوتي، هزيت انا للمحكمه. مشيت اخوتي للمحكمه، بقيت كنتسنى سميتي نسمعها. المهم وصلت الوقيته ديالي انا، عيطوا لي بسميتي انا وولد motif. ما عليناش اخوتي، طلعنا للجلسه. على ما داخل اخوتي مع القاعه، كتبان ليا الدريه كاينه كتشير ليا. انا ما ديتهاش انا فيها هي، انا كنشوف غير في الوالده، بغيت نشوف الوالدة واش كاينه ولا ما كايناش. درت هكا بانت ليا البنت كتشير، درت انا هكا في القنت الاخر بانت ليا الوالدة كتشير. الوالدة اخوتي ضربت على البنت ملي قاعدة كتشير ليا وشافتني انا ملي درت ليها براسي هكا. ما عليناش اخوتي، دازت الجلسة كذا كذا هادي، ما تحكمش اخوتي في هذاك النهار، تعاود ترجع تاني للحبس. ملي سالت الجلسة صافي، انا عاود تاني نزلوني للجيور ديال المحكمة باش نطلع في حالتي، نطلع للحبس. الوالدة خرجت في باب المحكمة ملي كانت غادية في حالها، هي تلاقى مع ديك البنت. ما عليناش اخوتي، داروا هكا في بعضياتهم. قالت لها البنت: السلام خالتي. قالت لها الوالدة: عليكم السلام بنيتي. قالت لها: واش كتعرفي خالد؟ الوالدة هادي سولات عليا انا. قالت لها: يا خالتي. قالت لها: راه انا اللي كذا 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 كذا. قالت لها الوالدة مسكينه، قالت لها امي، قالت لها: قولي لي انت هي سبب هذا الشيء. قالت لها: خالتي اسمحي لي وهادي، وانا راه ما عرفتش انا بانه راه غادي يتدابز وغادي يضربوه هادي، واسمحي لي وانا راني واقفة معاه، راني شديت محامي كي شفتي وراه ما غاديش نفوتو. قالت لها الوالدة: سيري يا بنيتي الله ياخذ فيك الحق. قالت لها: ما غاديش نسمح لك. قالت لها: اللي زيدتي ليا ولدي، قالت لها، يدير هاد المشكلة هادي ويمشي للحبس، ماشي هكا تيكونوا بنات الناس، الا سمح لك الله راني مسامحاك. المهم الوالدة ما تقبلاتهاش، الوالدة ما حملاتهاش، الوالدة كرهاتها، حقدات عليها لانه باقي هذاك الجرح جديد. ولكن اخوتي مع بداو كيتلاقاو في الزيارة هذيك، كتجي عندي كل سيمانه، كتجي كتزورني وكتدخل مع الوالده. ما عليناش، حتى ولات هي والبنت ديما كيضحكوا تيقعدوا كذا، والوالدة هذيك ولات كتقول لها ماما، والوالدة ولات كتقول لها بنتي. صافي هما يتقادوا. ما عليناش اخوتي، دازت اخوتي شهرين هما عيطوا لي اخوتي بالليل. جا عندي واحد ال garde سي حسن مسكين، قال لي: راه كذا كذا، راه غدا عندك المحكمه، فيق بكري الصباح وكذا وكون موجود باش تطلع للمحكمه. قلت: صافي الله يحفظك السي حسن، واخا. ما عليناش اخوتي، طلعت للمحكمه، بقيت كل هذاك تاني كنتسنى النوبة وصافي، وانا ندوز تاني. بس اخوتي انا كيتسحب ليا السيدة ديالها محامي وكذا وهادي، يبان لي راه غنخرج ولا غنقبض شي شهر ولا شي كذا ولا هادي. ولكن اخوتي للاسف حتى كنتصدم اخوتي بانني من تحكم اخوتي قبضت 4 سنين ديال الحبس وطالع بها اخوتي هكاك، واول شده عندي اخوتي وطالع بهذيك الربعه. المهم تي الوالدة اخوتي راه سخفات ليا في القاعة، الوالدة سخفات في القاعة مسكينه. هذاك الذكر ما حملش انا طالع للحبس اخوتي، وما باش يحيد ليا داك الشيء من الذاكرة ديالي. كنشوف الوالدة مسكينه طاحت في وسط المحكمة وعباد الله تينوضوا فيها والعالم، وهذيك البنت حتى هي تتبكي وكذا وهادي. اولي تنقول اش داني انا، اش بيني وبين هذا المشكل؟ انا كاع انا اللي بنغرق راسي انا بهاد الربعه اللي غرقت بها راسي، اش بيني وبينها؟ اش داني؟ والله اخوتي شوفوا نقول لكم واحد الحاجة اخوتي، نصيحة اخوتي من عندي، بعدوا اخوتي على الرفايق، عطيو التسعة اخوتي للقرقوبي، عطيو التسعة اخوتي للشراب، عطيو التسعة اخوتي للبنات، المجمع كاع اللي يكون فيه البنات عطيوه التسعة. ما عليناش، قبلت اخوتي هذيك الربعه وانا نطلع، طلعت للحبس. غير الليلة الاولى اخوتي ماشي في بيت الباجده، في السيلم اللي تفيكتيت لل quartier ودخلت للبيت ديالي، وقعوا لي اخوتي ثلاثة ديال المساوس كذا كذا في وسط ال chambre، وكنت بين نزيد عليهم الحبس اخوتي. المهم اخوتي الا بغيتو نعاود لكم هاد اللعبات هادو ب les détails، كتبوها لي غير في التعليقات، وغندير لكم اخوتي فيديو خاص غير بالمساوس ديال الحبس. واحد النهار اخوتي قاعد انا ما بيا ما عليا، حتى تتكون في راسي راه واحد ولد عمي راه طاح. وهاد ولد عمي اخوتي راه داخل خارج، فهمت، ماشي هو بحالي، هو ضربو انا راه اول شده اخوتي. المهم ما عليناش، قال لي واحد الدري، قال لي راه كذا، راه ولد عمك راه طاح مسكين وهادي. يلاه ما في راسي، قال لي لا راه طاح. انا سولت عليه لقيته في واحد ال quartier اخر. اش جابك مسخوط الوالدين هنا؟ قال لي كذا كذا، انت ما ديالش هذا الشيء، اش درتي يا مسخوط الوالدين؟ قلت له ودي اللي كان واكل اللي كان راهي واحد البنت كذا كذا كذا، بديت ندافع انا على راسي. قال لي اش بينك وبين البنت؟ اش بينك وبين البنت؟ قال لي عطيت اتساع للبنات. قال لي اتساع للبنات اصاحبي، شوف دابا قال لي فين وصلاتك. المهم ويقول لي دابا نجيبك عندي لل cellule. المهم ما عليناش، داز نهار ويجي عندي الموظف ويقول لي صافي هز حوايجك راه غادي تمشي لل quartier كذا كذا. قلت له الله يرحم ليك الوالدين الله يحفظك. وانا خوتي نيت بصح والله ما ولفت هذاك ال cellule اللي قعدت فيه، وهذا ال cellule اخوتي انا اللي كنت فيه اصلا من الاول من نهار دخلت للحبس ما ولفتوش، لانه فيه المكارب بزاف. غادي نعاود لكم اخوتي، غير كتبوا لي في التعاليق الا بغيتو كيفاش عشت اخوتي هاد العالم هاد فو. اش نقول لكم اخوتي، ما كاين ما نقول لكم. المهم غتكتبوا لي نتوما في commentaire بغينا كذا كذا، وانا راه غندير لكم فيديو خاص غير المساوس اللي كيوقعوا اول ليلة وكذا وهادي والعالم اخوتي شي لعبات راه الحماق. ما عليناش. المهم اخوتي وانا نمشي لل quartier كذا كذا، مشيت وانا ندخل عند ولد عمي للبيت، لقيتو موجد ليا بلاصة كذا هادي، مقات ليا كلشي هو هذاك. دخلت لقيت الدراري تماك، لقيتهم ظراف زوينين، دراري زوينين واخا هكاك. المهم ماشي مكارب بحال هادوك اللي كاينين في هذاك ال cellule الاولاني. غير هو اخوتي هاد ال cellule هذا اللي فيه هاد ولد عمي ما مزموتش، ال quartier كله هو متلوق. اذا اخوتي راه كاين كلشي موجود في البيت، كلشي موجود، موجودة الزطله، موجودة كذا الفانيد، موجودة كلشي اخوتي، السيليسيون، النيبرو، الفانيد، العالم موجود. وليت انا كنديرها، قعدت معاهم واحد 15 يوم ولا ما عرفت 18 يوم. كنشوف بنادم عايش فرحان بخير، بنادم اخوتي غارق بالستة، غارق بالثمانية، غارق بالعشرة، غارق بال13، وتلقى في الله تيضحكوا مقرقب بنادم وحبسو دايز. وانا اخوتي 4 سنين النهار ما كيبيش اخوتي يدوز ليا، حيت انا اصلا ساحي، دقيقة كتولي عندك بحال ساعة، ما كتبغيش اخوتي الوقت تدوز. بقيت اخوتي تنفكر اش ندير اش ما ندير. قلت ليه شوف، قال لي نعم. قلت ليه بغيت اخويا بغيت الدواء. قال لي بعد على داك الشيء مسخوط الوالدين، بعد على داك الشيء. قال لي شتي، قال لي الدواء فين وصلك ومازال بغيتيه حتى في وسط هنا، وصلك لهنا، بغيتي تاكلو هنا تقدر غيوصلك لشي بلاصة اخرى، غادي يدوك لسنترال ولا للروضه ولا شي عالم. قلت ليه الله يبارك عليا، قلت لهم هاد الهضرة ديال والو، عطيني انا. المهم اخوتي عطاني واحد الحبة كذا ضربتها، النهار داز، النهار دا ما عرفتوش كي داز اخوتي، ما عرفتوش. والله ما نكذب عليكم اخوتي، لا النهار داز فرفاره. صافي هنا اخوتي شوف واش بيقول لي الشيطان والله حرام. قلت ليه شكون اللي كيجيب هذا، فين تتلقاو نتوما؟ قلت ليه دابا الدواء هذا وهذا العالم وهذا الحشيش وهذا الشيء، انتم دابا هنا بين الحيوط والبردي صوت، فين كتلقاو هاد الجميع كيجيكم كيدخلوا لكم الجنون؟ قلت لهم الحيوط ولا كيفاش؟ قال لي دابا غير انت اش بغيتي، جيني من الاخر اش بغيتي. قلت ليه انا بغيت نتقرقب وبغيت نكمي وبغيت نسكر وبغيت نديرهم 17، انا عندي 4 سنين تاع الحبس وبغيت نديرهم اخويا انا ب 18 مليون، انا شي لعبه اخرى راه ليا اخويا. راه لي اخو راه ما كيدينيش النعاس انا. نتوما راه كتنعسوا، انا راه ما كنعش. بغيت انا ديالي، انا ما بغيتش انا نقول لك انا كل نهار عطيني حبه، كل نهار عطيني كذا كذا. انا بغيت ديالي منين تيجيكم حتى انا بغيتو يجيني. قال لي تعطيني كذا كذا ونجيب لك اللعيبة وتجيك اللعيبة. هذا راه ولد عائلتي اخوتي. قلت له واخا شحال؟ قال لي شحال خصك كذا، شي 200 غرام شي لعبه هذه ديال الزطله. قلت له انا بغيت ما نكمي. ويقول لي اخوتي، قال لي وا، قال لي عاد اش بغيت دير انت؟ قال لي كاينه الفلوس كاينه، اش عرفت اش بغيتي دير؟ قلت ليه اش بغيت ندير؟ قال لي قبض كاع انت شي بلاكه راه توصلك انا نحضرها لك حتى لهنا. قال لي وخدم الا قديتي خدم. قال لي خدم. قال لي قلت ليه كيفاش نخدم؟ قال لي بيع. قلت له هنا في وسط الحبس نبيع؟ قال لي هنا تبيع مالك، ولا حصلتي؟ قال لي تخلص مالك، دخل عليها ياك بغيتي انت غير كذا كذا كذا. ايوا الا بغيتي تبوق وبغيتي دوز وبغيتي تحبس كيدوز زيد هاني ولمنيت الفلوس منك كتدوخ ومنها كتجمع الفلوس. اش طاح لي اخوتي في راسي. ايوا دابا قلت له انت علاش انت ما كتبيعش؟ قال لي دابا انا، قال لي راه مزكي يديا. قال لي علاش؟ قال لي حيت دابا يلاه تبدل. قال لي واحد المدير، قال لي راه جيتي انت، قال لي راه الله جيتي، قال لي انت لقيتي واحد المدير يلاه تبدل. قال لي هذا المدير هذا راه زام شوية الحبس، راه يلاه هذا ال quartier هذا اللي شوية شوية كذا كذا كذا، وراه مرة la faille كتجي على غفلة داكشي انا باش مزكي يديا. قلت له واخا ماشي مشكل. قلت له دابا بشحال شي 100 غرام ولا 50 غرام ولا كذا؟ قال لي نص بلاكه غتعطيني، قال لي 16000 ريال توصلك حتى لهنا. قال لي قلت له امتى؟ قال لي يومين 3 ايام تجيك، راه لي 16000 ريال يومين 3 ايام الا كثرت 3 ايام قال لي غتحضر لك. قلت له صافي واخا. قلت له انا خوتي كنت كنزور بالخميس، الخميس هو اللي كنت كنزور فيه. وتنهضر معاه بحال هكا خوتي لثلاثة، جبت معاه هاد الهضرة هادي. قلت له صافي راه الخميس كذا كذا راه نجيب لك انا اللعيبة. قلت له دابا الله يحفظك انا بغيت شي غناي. قال لي بغيتي غناي كذا كذا واش بتدور الوالدة ولا؟ قلت له لا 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 بندور. قلت له الدريه اللي كذا كذا اللي غرقاتني، قلت له هي اللي من بغيت ندور. المهم هو جبد لي واحد الغناي ديالو ويعطيه ليا وانا نتصل بالدريه. السلام عليكم. وعليكم السلام، كذا خالد كي داير؟ بخير. قلت لها بخير انا، شوفي الله يرحم ليك الوالدين، قلت لها انا راه بنطلبك واحد الطلبة ما تردينيش، عرفتيني دابا مدمر ومقهور والعالم، هاد الطلبة هادي اللي بنطلبك انا، الطلب هذا اللي بنطلب منك الله يرحم ليك الوالدين ما تردينيش، راه الا رديتيني بغيت تزيدي عليا، بغيت تكملي عليا، بغيت تدخلي عليا الحبس. قالت لي غير قول لا كانت في الاستطاعة ديالي راه ما نخليكش خالد، راه عرفتيني انا كي دايرة. قلت لها الله يخليك بغيت واحد 1000 درهم ضروري. قلت لها بغيت 1000 درهم، قلت لها في هذا الخميس هذا تجي عندي، قلت لها جيب لي 1000 درهم. قالت لي وا صافي، قالت لي غير قولها من الاول بلا ما تبقى كتقول هاد الهضرة هادي. قالت لي صافي. قالت لي واش هي اللي خاصك؟ قلت لها لا هي اللي خاصاني صافي الله يحفظك. قالت لي ماشي مشكل صافي بعد غدا غنجيبها لك. ما عليناش اخوتي، جات الدريه جات زارتني، خرجت عندها للزيارة، عطاتني كذا كذا الفلوس، وانا نجي وندخل ال chambre. دخلت ال chambre وانا نقول لبنادم، وهذا ولد عائلتي اخوتي، جبت واحد كذا كذا، جبت اخوتي 16000 ريال وزدتو 100 درهم انا. قلت لي الله وهاك هادي ديالتك انت، يلاه. قلت ليه هاني كنتسنى اللعبة ديالي. قال لي صافي. دازت اخوتي يومين هو يجيب لي اللعيبة. جاب لي اخوتي اللعيبة وانا بدا كنبرم في هذاك ال chambre، برمت واحد الجوان. عرفتي ديك اللعبة اخوتي كي تكون الا كنتي اخوتي، الا كنتي اخويا في وسط السجن، الا كنتي في وسط السيلون اخويا، عرفتي داك التبويقه كي تجي شكال. ما عليناش، بوقت بواحد الجوان الدراري بديت كندير هكا في دوك ولاد باب الله، دوك ولاد النكس، بديت كندور وكنفرق عليهم في الجوانات والكارو. الدراري مساكن ولاو مساكن تيديروا معايا غير كذا كذا هكا وهكا وهكا، حيت كندبر عليهم ماشي مشكل اخوتي. بقى عندي واحد اللعيبة واحد شوية ويجي عندي واحد الدري، السلام عليكم خويا كي داير؟ هانيه بخير. قلت ليه الله يحفظك اخويا هانيه. قال لي اخويا الله يتوب عليك بغيت غير شي جوان. هو هز في يدي واحد 400، قال لي بغيت اخويا غير شي جوان صغير، غير شي راس الوقيده. قلت له ارا انا نقد من عنده اخوتي هذيك 20 درهم وانا نعطيه واحد الجوين. ما كايناش واحد نص ساعة هو رجع تيجري هز واحد 50 درهم او جايبها وجايب معاه واحد. حنا هادشي اخوتي باقي البيبان محلولين، باقي السوارد ما داروش. جا عندي اخوتي لقاني قاعد في السيلون، هو يجي قدام السيلون هذا معنا اخوتي، هذا في ال quartier، في نفس ال quartier هذا الدري هذا، وجا معاه واحد الدري اخر حتى هو. اجا عندي ويجيب لي هذيك 50 درهم. قال لي الله يتوب عليك، قال لي غير شي كذا كذا، غير صغير وكذا. قلت ليه زيد طلق. بقى عندي اخوتي تقريبا جهد شي قتيب، هذاك جهد شي قتيب بديت اخوتي كنفر فيها انا، وكنفر مع دوك الدراري ولاد بالنكس اللي كنبدا كنفر معاهم. تقادات اخوتي هذيك اللعبة. اش وليت كنفكر اخوتي، ومهما انا وصلني هنا دابا الحشيش وبعد منه اذا راه بيخصني واحد اللعبة اخرى، واحد اللعبة اخرى خصني نزيدها حتى انا صافي، باش ننسى السيفيل وننسى الوالدة وننسى العالم وننسى البنت وننسى الغرق اللي غرق فيه. وصح لي اخوتي في بالي، وانا نعاود قلت لهاد ولد العائلة اش نقول لك؟ قال لي نعم. قلت ليه بغيت قاقه الدواء. قال لي يا مسخوط الوالدين فرق على داك الشيء. قلت ليه بغيت قاقه. شافني مقرنن صافي، حيت عارف الا ما قداش معايا هو، وعارف راه غندور معاه، عارف الا ما قداش معايا هو راه غادي ندور انا الحبس كامل. حيت انا واحد الحاجة اخوتي الا درت واحد الحاجة في راسي راه صافي نطبقها، هو راه كيعرف الطبيعة ديالي، راه عارفني انا الا ما قداش معايا هو راه غنمشي ندبر، غندور انا بكارتي بالعالم حتى نجبد اللي يجيب ليا الدواء ويدخل ليا الدواء، وحتى ما نلقاش غنشوف موظف انا هو اللي غادي يدخل ليا. عند هذيك الوقيته اخوتي كانوا الموظفين هما الطاكسيات، غنشوف طاكسي كذا كذا ويدخل ليا اللعيبة، غنبربقوا بواحد 200 درهم، ما يقولش لا، ما يوقف بها حتى في وسط السينون عندي. ما عليناش اخوتي، ولا بيقدي معايا هو نيت. حيت انا غندور معاه بواحد 100 درهم ولا 150 درهم. قال لي صافي ما عليناش اخوتي. قلت ليه شحال كذا كذا، شي 50 حبه، غير 50 حبه. قلت ليه دابا انا اللي بغيت بشحال؟ قال لي 50 حبه. قال لي الا بغيتي تدخل لك هنا في وسط السجن راه كذا، راه كنت عارف هذا الشيء. قلت ليه ما عارفش انا غير قول. قال لي 50 حبه تقريبا، قال لي غادي تطيح عليك بواحد 2500 درهم كذا بحال هكا. قلت ليه واخا ماشي مشكل. قلت ليه حنا غادي نشدوها بهذا الثمن هنا. حنا دابا حنا غادي نديرو راسنا حنا صب علينا الشتا وكل شيء. حيت انا خوتي اصلا بغيت اخوتي غير كذا ندوز الوقت نتقرقب اخوتي، راه خوكم غارق. راه motif اخوتي كون غير دير شي حاجة انا على راسي اللي داخل عليها، فهمتوني اخوتي؟ باش تكون اخوتي داخل بحال هكا للحبس وغادي بواحد الطواله اللي هي 4 سنين، وعلاش؟ على قبل واحد البنت، فهمتوني اخوتي؟ مازال الا غادي على قبل راسك دافعتي على راسك بوحدك كدا هادي والعالم، راه ماشي مشكل، كتكمدها وكتصبر وكتبقى كتضرب. ما عليناش اخوتي. صافي انا ولا كيبان لي انا الممنوعات هما اللي غادي يدوزوا لي الحبس صافي كذا كذا. المهم هي تجيب لي اخوتي نهار الزيارة ثاني وصل الخميس، هي تجيب لي مسكينه الفلوس، عطيتهم ليه، جاب لي كذا كذا الفاني دقاقه، عطيتو اخوتي هو واحد 5 ديال الحبات. بديت اخوتي انا كنبلع هكا كذا كذا النهار العشية الليل. تيجي الموظف كيحل ولا كذا، ولا ملي كنكون خارج لل cour ولا شي لعبه تيجيروا فيا داك الموظفين هادي لقاوني ما كاينش اخوتي، وعارفين هما عارفين اخوتي راه انا مقرقب. تعرفوني الا كنت مقرقب معنا اخوتي كتبان فيا انا غير كنتقرقب، واحد العين كدلى واحد شوية، واحد العين واحد شوية، هادي هي العلامة ديالتي انا باش يعرفوني هما راه انا مقرقب. ما عليناش. بديت اخوتي كنبيع منها، كنبيع غير في وسط البيت وفي ال quartier عندي صافي، في ال quartier عندنا صافي اخوتي. غير تما شي واحد كيجيب لي شي واحد مشى quartier اخر، نقول ليه لا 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 ما عنديش اصاحبي، على انا تنبيع وراه يدوقنا كنت اصاحبي دابا وانت بتردنا كنبيع بتدبر عندنا صاحبي، سير اصاحبي تلعب، باقي تجي توقف عليا مرة اخرى، لا باقي تجي تقول لي كذا شي جوان شي فنيده، يلاه بالك صافي كنصيفطو في حالاتو صافي. هادشي اللي كاين اخوتي. واحد النهار واحد الموظف انا يلاه داخل مع ال quartier وتيدير فيا ويقول لي خالد. قلت ليه نعم سي فلان. قال لي هادشي. قلت ليه، قال لي واش هذيك البنت قال لي اللي كتجي عندك للزيارة. قلت ليه مالها سي فلان؟ قال لي واش الخوادريه ديالك؟ قلت ليه لا لا ماشي الخوادريه ديالتي هذيك. قال لي كتجيك مرتك؟ قلت ليه لا ماشي مرتي. ويقول لي واش كتجيك؟ قلت ليه اختي. قال لي كيفاش؟ قلت لك اختك؟ قلتي؟ قلت ليه مرتي هذيك، مرتي. قال لي واش دابا كتضحكي؟ قلت ليه راه بحال مرتي بحال اختي بحال امي بحال العالم. بدا تيدير فيا واحد شوية اخوتي، ويقول لي شوف. قلت ليه نعم السي فلان. قال لي ريحتك راه عطات، قال لي انت في هذا ال quartier هذا. قلت ليه ما فهمتش. قال لي شوف راني، قال لي انا راه عارف كلشي، قال لي اش تيدور في هذاك السيلون عندك تماك. قال لي المهم شوف نقول لك واحد الحاجة. قلت ليه نعم. قلت انا والله ما فراسي شي حاجة السي فلان، قلت لي والله ما فراسي شي حاجة، قلت لي الا كان شي حاجة ولا شي حد قال لكم شي حاجة ولا شي لعبه انا راه ما فراسي والو، قلت له ما فراسي انا غير لا اله الا الله محمد رسول الله، قلت لي اللي فراسي. او يقول لي هو شوف بلا ما تبقى سميتو، قال لي غير كذا كذا وهادي، راه ليا قال لي واحد اللعيبة، قال لي بغيتها ضروري، قلت ليه نعم شنو هي؟ قال لي بغيت واحد جوج حبات، وقسما بالله اخوتي. قلت ليه كيفاش السي فلان واحد جوج حبات؟ قلت ليه واش انا راه ما سميتو ما كذا، راه ما تندير انا والو. وقال لي شوف راه فلان قال لي فلان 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 قال لي اللي كيجيك. قلت ليه مالو؟ قال لي راه هو قال لي كذا كذا كذا، راه جاب لك في الاول كذا كذا الحشيش، راه عاود جاب لك ثاني كذا كذا. قلت ليه واش هو اللي قالها لك السي فلان؟ قال لي ايه هو اللي قالها لي. او يدير لي اخوتي هكا بيديه خشيتيه في جيابو، هو يجبد اخوتي واحد 50 درهم ويماطها ليا غير هكا بشوية، قال لي اسكت، ويدير لي هكا ويماطها ليا جهة جيبي في يديا. قلت ليه ديال ديال السي فلان؟ قال لي غير راه ليا واحد جوج حبات، قال لي غير راه ليا غير راه قال لي غير قبض هادي، قبض قال لي هاد اللعبة هادي وصافي، قال لي شد قبض ورا ليا دغيا. قلت له راه ما عنديش هنا. قال لي يلاه سير جيبها ليا دغيا سير جري. قال لي ما عندي اخوتي ما ندير. مشيت اخوتي على نيتي انا مشيت كنجري للسيلون، مشيت وانا نجبد من اللعبة واحد ما بقى عندي اخوتي غير قلال، شوف فين قلال، زيد منهم واحد جوج، وانا نرجع عنده. رجعت عنده بنعطيهم، يقول لي بلاتي زكيتك. بقيت واقف هكا وتيدير معاك كيدوزو دوك النزلاء من داك ال quartier كلها فين غادي. المهم يقول لي اطلق، عطيتها ليه، عطيتهم ليه اخوتي، عطيتهم ليه. ويقول لي شوف اي حاجة قال لي بغيتي ديرها هنا كما كانت، حشيش دواء العالم، قال لي بغيتي شي حاجة قولها لي انا. قال لي راه باقي نسق لك الخبار انت وهذاك اللي كيجيك، راه نسيق لك الخبار، دخل لك شي لعبه ولا وصلتك منه شي لعبه راه ما غاديش نرحمك هاد الخطرة. قلت ليه صافي. ويقول لي شوف وقت ما بغيتي شي لعبه هضر معايا انا هضر معايا. دابا خوتي هذا مالو هذا السي فلان هذا، باش نذكر السمية ديالو ما تيسكن حدانا في الداوديات، ما غاديش التحية ليه كاع. تعامل معايا مسكين، تعامل معايا راجل، الله يلا تعامل معايا راجل. ولا كيدخل ليا والله طاكسي زوين، واحد الطاكسي نقيقي يدخل ليا الحاجة وما ما, ما, ما كنخسرش معاه الفلوس بزاف، كيولد العائلة عندي وعائلتي راه خصنا نعطيه 100 درهم 150 درهم، اما هذا راه كنعطيه غير كذا كذا، كنعطيه واحد جوج حبات وكنعطيه واحد 50 درهم وتيقول الله يخلف. غير اخوتي هو راه في الزيارة تيورك عليا، تيشوف الوالدة جايبه الكفاف والعالم، والبنت حتى هي جايبه طوموبيل عامرة مستوكيه بالسلعه وجايباها. الموظف قلت لك ولا تيطرد ليا اخوتي في ام ال quartier، كيتسناني غير نتم ندخل دوك الشواكش وداك العالم، هو تيعاونني اخوتي حتى في وسط السيلون، تيهز هذوك الشواكش معايا وهذاك العالم، وتيعيط لشي كروفي تيقول له اش انت اش فلان، هز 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 هذيك الكرتونه، يلا رجع دغيا جيب هذاك الشاكوش الاخر. تيبدا كيتجارى معايا وتيدخل معايا هذاك الشيء وتيتساخف. وملي تيدخل اخوتي ملي كندخل انا دوك الكرتونات وداك العالم، دوك ولا بالنكس مساكن كلما الله يكون في العوان، كلما كيتسناو غير الخميس انت يوصل، حيت كنتعامل مع اخوتي راجل كنتعامل معاهم، ما كاينش ديك اللعبة. الله اخوتي واخا نبقى بالجوع ما نخلي ولد بالنكس انا يبقى كيشوف فيا. تصوروا معايا اخوتي انت عندك واحد الحاجة حاطه قدامك كتاكل فيها، وواحد مسكين ما عندوش، ما كيزورش، ما عندوش مسكين لا مو لا با لا العالم لا عائلته، ويشوفك انت ناصر رجليك وقاعد تلق مراودك وحاط قدامك اصاحبي وقاعد كتاكل. كاينين اخوتي هاد النوع، اقسم برب لك عبال لا كاينين. كتكون اخويا انت ما كتزورش والجوع قاتلك ربي اللي عالم بيك، وبنادم اخوتي تيجي حداك وتيجبد الدجاج محمر، اللحم كذا، البرقوق، اللحم، السفه، العالم، وتيجبد هذاك الشيء وديك الريحة. وتماك راه اخوتي راه هذيك تولي راه بحال تولي انت بحال دوك العيالات اللي محمات هكاك اخوتي، كتكون انت اللي كنتي مسجون، تكون بحال المراة اللي محمه مسكينه. قلت لك تيكون بحال هذا الميكروب هذا، تيحط هذاك الشيء قدامه والريحه باقي عاصية مع داك الشيء، تيجي باقي ما كذا كذا في السلوفان والعالم، تكون هذيك الريحة باقي عاصية، غير كتشم المصارن ديالك ماشي كيبداو كيغوتوا بالجوع، كيبداو اخوتي كيتقطعوا لك، وكتبقى وتينشر هذا الميكروب هذا رجليه طالق مراودو، وتيهز وتياكل وتيدور وتيبقى تيشوف فيك، وتا انت تتقابل عينيك مع عينيه وتيدير فيك بواحد التخنزيره، تيخنزر فيك زعما قلب وجهك، لا باقي منين ندور ما باقي نلقاك كتشوف فيا. واش فهمتوا اخوتي؟ وهذا الشيء الا بقيتي كتشوف فيه تيعاود ثاني خشيشين دغا فمو، غير تيتقلب حتى كيلقاك ثاني كتشوف فيه، يقول لك تفو على ولد ولا الله يعني، وتيسب اخوتي، تيسبك بشي سبه خايبه. اش بغيتي دير؟ اش بغيتي تنوض معاه؟ انت غير ولد بنكس، ما غاديش تقد عليها اخويا، ما غاديش تقد عليها. في هذيك الوقت انا كنهضر اخوتي، لانه غادي تنوض غادي تضربو، واخا انت مظلوم غادي يجيو الموظفين غادي يقبضوك، غادي يكملوا على امك. علاش؟ حيت هو اصلا هو كيزور عايشين مع الموظفين، فهمتيني؟ واخا تكون انت الموظفين معاه بحال هذيك اللعبة ديال انصر اخاك ظالما او مظلوما، فهمتيني؟ هادشي اللي تيوقع تماك اخوتي في ديك الوقت، ماشي دابا، انا كنهضر في هذيك الوقت. اذا اخوتي، انا اخوتي ما نقدرش ندير هاد اللعبة هادي، نبدا كناكل ونشوف واحد البشر مسكين حدايا، واحد بني ادم. انا اخوتي ما نقدرش اخوتي نخلي الدراري مساكن ولاد بنكس اللي ما كيزوروش نخليهم يبداو كيشوفوا فيا وانا قاعد عايش وكناكل، لا منع عندي انا. عندي القرو اخوتي نكمي معاهم، عندي الحشيش نبوقهم معايا، عندي كذا قاقه، ولكن غير هكا مرة مره، ماشي ديما ديما، لان راه الا كثرتي عليك ديما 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 غادي تولفهم واحد اللعبه، راه مشكلة نهار ما يكون عندك بغا تلقى معاهم المشكل. بحال مثلا تتعطيه joint، انت تقول لي الله يحفظك لما نوض غسل لي غير هاد الكاس ولا الطبسيل هذا، تينوض كيجري. نهار ما يكون عندك، تقول لي نوض غسل لي هاد الكاس الله يحفظك، الله الله يجري لا ضرني واحد الرجل بالله بلاتي واحد شويه. فهمتوا اخوتي؟ يعني انت عينك ميزانك غير كذا كذا، دير ديك اللعبة ديال جوع كلبك يتبعك. ما عليناش. واحد النهار اخوتي كلشي تقاد ليا، ما بقات عندي لا قاقه لا كذا لا هادي لا هادي والو، وقعدت ما باش يديني الناس، وبقيت كنفكر تنقول كيفاش دابا هو الحشيش دابا الا بغيتو كذا، الا بغيت المخدرات راه كاين داك الطاكسي الموظف راه هضر معايا كذا كذا، قال لي غير كذا ونجيب لكم كذا كلشي يوصلك. يعني الا بغيت حتى الدواء راه غادي يجيني. اش خصني اش ما خصني؟ هو يقول لي في راسي اخوتي الشيطان دار لي واحد الحرام، واحد الفكرة في راسي اللي هي بغيت شي قرعه ديال الشراب، خصني انا نشرب في وسط الحبس، انا خصني نشرب في وسط الحبس. بعت الحشيش، بعت الفانيد، بعت العالم، خصني بغيت نشرب الشراب، خصني نشرب وانا في وسط الحبس. تحلوا البيبان اخوتي وانا نمشي عند chef quartier. قلت ليه كذا كذا سي فلان، قلت له راه عشقت، قلت له الله يحفظك، قلت له والله ما عشقت، قلت له شي قرعه كذا كذا كذا. ويدير لي هادي، قال لي هادي راه بزاف، قال لي هادي ثاني بزاف، قال لي السي خالد، ولا تيقول لي هذا خوتي السي خالد. قال لي راه بزاف، قال لي راه، قال لي حتى شي نهارات بعدا، حتى شي نهارات بعدا، قال لي برد برد. قلت له اودي، كا هو تيقول لي اخوتي هكا غير باش نزيد انا نقول ليه لا كنعطيك كاع انا القد والقد، غير حضرها لي نعطيك انا القد. هو هادشي اللي تيطيب، هو قاعد تينصب وتيطيب وتينقي في الخضرة وقاعد تيبجغ في هادشي على قبل هاد اللعبة هادي باش يوصلني انا لواحد العدد اللي نعطيه ليه، لواحد المبلغ اللي نعطيه ليه على ديك القرعة ديال الشراب. ما عليناش اخوتي، حنا نعرفوا هذوك المساوس ديال الحبس، لانه الموظفين اخوتي راه تيكونوا حباس اكثر من المساجن. تيكونوا فيهم شي مساوس وتيكونوا فيهم شي عالم، ما تيفهموا معاهم المساجن والو. قال لي كذا كذا، الا بغيتي كذا واحد القريعه كذا راه نجيبها لك نحضرها لك، هو طلع في الوالد ديالك. قلت ليه صافي ماشي مشكل، قلت له والله تنطلع فيك، قال لي تعطيني 500 درهم خالد الله تنحضر لك، قال لي واحد السكوتشه، قال لي اللي دوز لك، قال لي دوز لك سيمانه، قال لي هيك كل نهار، قال لي حتى ديك الوحدة ديال الليل كذا كذا، قال لي وعجبت يدك. قلت ليه انا ما كاينش، قلت ليه راه تحضرها لي السي فلان، قلت ليه راه كتحضرها لي، قلت ليه بهذا القطعان اللي مقطوع شحال هذا ما كذا كذا، قلت له راه جيبها ليا نقعد ليها كريرو، قلت ليه حداك انا، قلت له عاد نقعد بلاصتي. قال لي مسخوط الوالدين زاد كيضحك. المهم قال لي صافي، قلت له حتى انا صافي غادي نعطيك 500 درهم، وراه عرفني اخوتي كذا كذا. المهم انا بغيت ثاني الفانيد وبغيت الحشيش وبغيت هذيك القرعة السكوتشه اللي قال لي بيجيب لي. ما عليناش اخوتي، جابهم لي اخوتي، دخلوني هاد اللعبات هادو. البنت ثاني مسكينه طلات فيا كذا وعطاتني هاد الفلوس هادو كذا، وبلا ما نقول لكم الماكلة وهذاك الشيء، هذاك الشيء بلا ما نقولوا، هذاك الشيء راه معروف، الوالدة وهي راه ما مقصرينش معايا مساكن. ما عليناش. هذيك البنت اخوتي مع ديما كتلاقى مع الوالدة في الزيارة، ولا ديما هي جاية مع امي، ولا ديما ولات كدوز كطرقها بالطوموبيل، وكتجي هي وياها للحبس. ولا ديرها بحال بنتها صافي. البنت ولات كتولف الوالدة، الوالدة بدات كتولفها، حتى ولاو كيجيو كيدخلوا للزيارة عندي كيضحكوا، والوالدة كتشكر فيها قدامي وكذا والعالم، وهي تقول لي الوالدة ديالك ظريفة، ماما ظريفة الله يعمرها دار كذا. المهم انا بديت كنحس بشي حاجة ماشي هي هذيك من جهة هذيك البنت، هذيك البنت واخا هي كبر مني اخوتي ب4 سنين، انما شي حاجة كذا كذا كذا. وليت كنحس انا بشي لعبه اخوتي ماشي بهاد البنت هادي، راه زعما بقيت فيها واقفة معايا وهادي. ولكن ما غاديش تصوروا اخوتي اش غادي يوقع. ملي كانت اخوتي جابت ليا كذا كذا الفلوس، والموظف الطاكسي جاب ليا كذا كذا السكوتشه والعالم وهادي وهادي، تقادى تاني هذاك الشيء اخوتي. هذاك الشيء ملي تقادى بغيت اخوتي تاني انا نفس كذا كذا، بغيت السكوتشه وبغيت الزطله وبغيت الدواء. الموظف اخوتي، هذا الموظف هذا الطاكسي هذا كان مسكين مرض في هذيك الايامات، كان مسكين مرض واحد المرضى، هو يقعد من الخدمة. ويجي اخوتي واحد شاف كارتي اخر، واحد شاف كارتي اخوتي راه ماشي منحوس، وشي حاجة كثار من منحوس. ما لينا شوف هذا راه ما عندوش مع ديك اللعبة ديال الرشوة ولا شي لعبه، ما تيحملش هذا شي حاجة الرشوة. المهم هاد شاف كارتي اخوتي، تزمت هذاك الكارتي عندنا، تزمت. صافي انا تلفت اخوتي، دخت، بقى عرفت كذا اش ندير اش ندير اش ما ندير. واحد الدري اخوتي معنا في ال cellule، هاد الدري هذا اللي معنا في ال cellule راه ما درت ليه حتى حاجة اخوتي، هو من عند الله ما كيحملنيش. علاش؟ العلم لله اخوتي. ما عمرني هضرت معاه، ما عمرو هضر معايا، ولكن كندوز كيبدا تيدير شي شوفات ماشي هما هادوك هكذا، حتى انا ما كنتافيش، ما كنخدمش معاه، هو مساوس الحبس. المهم انا حنت عايش انا اخوتي، لانه مساوس الحبس شكون اللي كيخدمهم كيديروهم؟ هادوك اللي قاعدين ما كيزوروا ماشي لعبه، هما اللي تيكونوا فيهم هادوك المساوس باش يعيشوا. ما عليناش اخوتي، انا عقلي خاوي من هذاك الشيء، عرفت المساوس وعرفت كذا كذا كذا، ولكن الدراري مقريني ومقرهم بالك عايشين معايا كذا وعايش معاهم، والعالم دايز والحبس دايز. هاد الدري اخوتي هذا، انا واحد النهار قاعد بالليل منين تقاد عليا هاد الشيء، قاعد وكنهضر ماشي مع ولد العائلة، واحد الدري عشيري في وسط ال chambre، مع شي 3 ديال الليل اخوتي، قاعد كنهضر انا وياه. وهاد الدري هذا اللي معنا في ال chambre هذا اللي قلت لكم راه ما عرفتش شي حاجة ضارة من جهتي ولا ما عرفت، حيت كيشوف هذاك العالم الدجاج واللحومات والعالم في الزيارة والموظفين تيديروا معايا راه هكا خالد مات خالد كذا كذا والعالم. هاد الدري هذا مقروص تقرص وكذا كذا، هذوك الفعل ديال المكاري وداك الشيء. اما عليناش اخوتي، في ديما من نوض نعطي ديال مو تماك بالتبربيق، ويجيو الموظفين ندور معاهم ويزيدو يكملوا على مو، ولكن انا ما فيهاش هذوك الفعال، لا حشومه حشومه، ما نتعداش انا خويا على شي واحد، ما نتعداش، ما عندناش حنا مع ديك الحقره. قعدت كنهضر انا والدري عشيري مع شي 3 ديال الليل اخوتي، هذاك الدري قعد كنتكيف انا وياه في واحد الجوان عنده، هو مشى دبر هذاك الناط على واحد الجوان وخلاه مسكين، وقعدت انا وياه كنتكيفوا مع 3 ديال الليل. قعدت كنهضر انا وياه كذا كذا كذا، كنهضر على شي لعيبات هكا في السيفيل، تيعاود لي مسكين شي مشاكل كان عندهم على حسب شي ورث وداك الشيء. المهم ندور انا وياه الهضرة وقاعدين كنتكيفوا. واحد شوية قلت له اودي هاكين وهاكين وهاكين، قلت له اودي دابا راه خصنا كذا كذا. المهم هذاك كل هاد خونا هذا جاري معانا صامت بلاصتو، حنا كنهضروا بشوية مع واحد انا تلقوني وضح حرام قاعد كيتصنت كذا كذا، كنهضر انا وعشيري كذا كذا هادي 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 هادي. هو عرفني اخوتي اش زكيت انا مع هذاك الدري، اش الهضرة اللي دارت بيني وبينه. قلت له ودي راه الدريه كذا كذا، ديك اللي كذا كذا اللي كتجي عندي والوالدة، راه بنعاود ثاني قلت لي بنعاود نقول لها تجيب لي كذا كذا نهار الخميس وهادي وهادي، ولكن اخويا راه ما كاينش شي طاكسي راه ما كاينش، الموظف يعني ما كاينش اخوتي. هو يقول لي هو عاد اش بغيتي دير عشيري؟ قلت ليه نعم. هو يدير لي هي قال لي هي قول لها كذا كذا تجيب لك هذاك الشيء في الزيارة وديروا لك في كذا كذا كذا، كل حاجة فين ديرها وفين ديرها وفين ديرها، وتجيب لك العالم ديالك، وغادي يدخل بلا ما تعطي لا ريال لا جوج وبلا خبار، حتى واحد ما غادي تكون في خبارو. ورانا ثاني قال لي ندبوق ونربطو كذا والعالم ونضربوا الحبس. قلت له ياك؟ هو يقول لي انا خوتي بانت لي هاد اللعبة هادي ساهله، قلت صافي غنقولها لا راه ما غاديش تقول لي لا. فعلا انا خوتي قلت لها داك ولد العائلة، مع داك ولد العائلة ما باقيش نكثر معاه بزاف، حيت عرفت حتى هو غير تيبغي شي حاجة يديرها معاك لمصلحته، ما تيقنعش ولد حرام. هذا هو تسمع فيا من هذا المنبر، انت ولد حرام ولد كذا، ما كتقنعش، ما فيكش الخير. حتى خوتي وقع لي مع واحد المشكل في الاخر خايف وسط السجن وضربته، وعاوتاني اخوتي تزادني الحبس على قبل هاد ولد العائلة هذا. وهاني جايكم الهضرة اخوتي، ما عليناش. قلت لي صافي اخونا جاري معانا قاعد تيتصنت، طلقوني بحال الكلب وقاعد كيسمع وكيسجل. قلت لي اخويا ارى لي، قلت لي شي تليفون، ارى لي الغناي. ما عليناش اخوتي، ويدير هكا ويجبد واحد التليفون ديالو ويعطيه ليا. انا ندور لها في هذيك الوقيته اخوتي مع شي 3:20 ديال الليل ولا ما عرفتش هذاك العالم. لقيت السيدة سهرانة ثاني في ذاك القنت فين كنت تلاقيت معاها، حتى ذاك القنت فين كنت تلاقيت معاها فين وقع ليا معاها المشكل باش جيت للحبس. السيدة سهرانة وكذا وكذا والعالم، وانا قاعد كنضرب عليها في الحبس. بدا خوتي الشيطان تيقول لي كيفاش وصافي هذيك عرفتي اش بغيت دير انت يا خالد، اقول لها كذا كذا تجيب لك كذا كذا. المهم منين تجيب لي الا دوزات هذاك الشيء هو هذاك، ما دوزات وتعاود لامها، ياك هي اللي جابتك للحبس، اش بيوقع كاع الا حصلت تحصل. انا خوتي ماشي بغيت الدري انا تعرك ولا شي لعبه، لا انا ما غاديش نبغيها لشي وحده وما غاديش نبغيها لاي واحد على وجه الارض، انما خوتي انا بغيت الممنوعات توصلني صافي. انا بغيت الممنوعات توصلني، انا بغيت نشرب، بغيت نتقرقب، بغيت نديرهم 17، حيت هذه هي الوسيلة الوحيدة عندي باش نضرب حبسي، باش ندوز حبسي. اخوتي اتصلت بها كذا كذا كذا، قولوا هي خرجت وداك الشيء، جاية في الطوموبيل ديالها لدارها كتصوني عليا، قالت لي اش خصك كذا، راه قبل ما كنتش كنسمعك مع الصداع والموسيقى وهادي. قلت لها ماشي مشكل، قلت لها راه عرفتك ماشي مشكل. قلت لها قالت لي اش خصك، قلت لها كذا كذا راه هاد الخميس الجاي راه ياك جاي عندي. قالت لي ضروري، قالت لي راه ما باقيش قالت لي تسولني انا هاد السؤال واش جاي عندي ولا ما جايش عندي. قالت لي انا راه ديما غنجي عندك، راه ما غاديش نفوتك انا خالد. قلت لها الله يحفظك ليا. قالت لي شنو ياك شي باس ما كاين خالد، اش خصك، اش خصك نجيبو لك؟ قلت لها ودي راه دابا المشكل ماشي هاد الخطرة بغيت الفلوس. قالت لي واش بغيتي، بغيتيني انا؟ وزادت كتضحك. قلت لها ودي، قلت لها بغيت واحد ال plan، بدا واحد ال plan. قلت لها انا ما نقدرش نقول لك هذا ال plan هذا، ما نقدرش نقول لك كاع. قالت لي غير قول شنو. قلت لها ودي كذا كذا راه داك الموظف كذا كذا، واحد الدري كان اللي كان تيقضي ليا كذا كذا في وسط الحبس، والموظف في الاخر اللي ولا تا هو تيدير معايا هكاك في وسط الحبس، راه داك الدري اللي كان تيقضي معايا راه تيز transfert. انا غير كذبت على اخوتي. والموظف كذا راه مرض، راه قاعد هاد الايامات من الخدمة، راه جا واحد المنحوس، راه ما يمكنش انا يوصلني هاد الشيء. قالت لي واشنو المعمول؟ قلت لها عرفتي اش غادي ديري؟ قالت لي نعم. قلت لها انا غادي ندور لواحد الدري صاحبي، قلت لها غيجيب لك واحد اللعيبة على الدواء خوتي. قلت لها وغادي يجيب لك كذا كذا واحد القريعه كذا، وغادي يجيب لك سميتو الزطله. قلت لها وهاد ديري وهاد ديري وهاد ديري. قالت لي ما نقدرش اخالد. قالت لي الثلاثة ما نقدرش اخالد، حشومه عليك اخالد، ما ظنيتش تقول لي هاد الهضرة، واش هادي، واش ما فكرتيش ليا، واش كذا. قلت لها ياك؟ قالت لي قلت لها واخا الله يرحم الوالدين. قلت لها انت بصح، قلت لها انا كنشكرك، قلت لها انت فكرتي ليا، قلت لها نهار قلتي لي كذا كذا واحد بغيتي يتعرض ليا وهادي، بغيتك يشوفك معايا وكذا. قلت لها انا ماشي قلت لها مشيت معاك باش ماشي مشيت معاك ومعرض راسي غير للحبس. قلت لها راه مشيت معاك لواحد الحاجة اللي معرض فيها راسي للروضه، ومعرض راسي للحبس، وواحد الحاجة ثاني اكثر اللي بحال الروضة، القبر الحياة، معرض راسي حتى الموت. انا الا قتلت راه غادي نتردم. شتي انتيا لا باقيش تجي عندي. قلت لها انا الخميس ما تجيش عندي، الوالدة خليها تجيب بوحدها، ما تمشيش ليا عند امي وما تجيبهاش معاك وما تجيش. قلت لها ما عرفتكش واش كذا كذا هادي. قالت لي اسمعني يا خالد الله يخليك نقول لك. قالت لي اسمعني ما تقلقنيش، انت ما تقلقيش، انت تبقاي بخاطرك انا نبقى بلا خاطر ياك. قالت لي لا دابا غير سمعني. قالت لي شوف قول هذاك صاحبك انا نعطيه الفلوس، المهم نعطيه الفلوس باش يتقدى هذاك الشيء وهو يجيبو. قلت لها واش انت مريضه ولا مالكي؟ قلت لها علاش غادي ديري انت دابا كاع من هذا الشيء؟ قالت لي اش؟ قلت لها ماشي انت اللي غادي تدخلي هذاك الشيء، انت غير غادي تجيبي هذاك الشيء. الموظف اللي في الزيارة راه كنعرفو، غنهضر معاه باش الكفة هذوك الكفاف وداك الشيء اللي داك العالم اللي بيجيب انت الوالدة ما يتقلبوش. قالت لي واخا. قالت لي المهم فين ندير هذاك الشيء وكي ندير ليه وكذا وكذا. قلت لها الدواء وغادي تدكي هذاك الدواء تيولي غبرة، وغادي تصايبي واحد الكيكه وديريه في هذيك الكيكه ودخلي لك الكيكه للفران وطيبيها. قالت لي يا زيد وكذا والحشيش. الدري غادي قالت لك هذاك الشيء، علاش انت يا الدري غادي قالت لك هذاك الشيء، انت قالت لي غير الكيكه، الدري غادي قالت لك التجينه ديال الشراب وغادي قالت لك الزطله. قالت لي صافي. انا خوتي قاعد كنهضر مع الدري وهضرت مع البنت، هذاك خونا اللي جاري معنا سمع هاد الهضرة هادي، يا وضح حرام مع الصباح تحلوا البيبان، مشى هو يوصل الهضرة. بقاو الموظف وضح حرام، هذاك شاف كارتي وهذاك اللعبة مشى وضح حرام لونصا الهضرة كذا كذا، وقول اخوتي مالي الوقت كيتسناو نهار الخميس يوصل. وصل اخوتي نهار الخميس، وصلنا الخميس الدريه اخوتي جايبه هذاك الشيء، جاية هي والوالدة. وضح حرام هذا الميكروب هذا اللي ضرب لي لانكو، كان بيغرق لي اخوتي حتى امي في الحبس، انا غارق والدريه بتغرق وامي بيغرقها حتى هي معايا. هذا اخوتي كنت بنقتلو في وسط السيلون هذا. هاد السينون رجعت ليه من الزيارة غير جمعت حوايجي وانا نخرج، اما كون قعدت فيه كون قتلتو. وانا ما فراسيش اخوتي الخبار حتى دازت على شي 3 ايام، حتى مشيت تصوبنت لواحد ديال ال quartier اخر، عاد وصلتني الهضرة راه كذا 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 كذا. ولد العائلة ديالي جاتني الخبار بانه قال ليه فرعتيه فرعتيه، قال ليه هذاك والله العظيم لا فرعتيه، قال ليه. انا وصلتني هاد الهضرة، هاد الشيء علاش اخوتي ضربت هاد ولد العائلة حتى هو. المهم اخوتي هاد البنت هادي منين جابت هذاك الشيء هما يوقفوا عليها مالين الوقت، بداو كيقلبوا في هذاك الشيء، في هذوك الكوارتنا وهذاك العالم، بداو تيقلبوا اخوتي، بداو تيقلبوا بحاجة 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 بحاجة. هما يجبدوا واحد القراية ديال سيدي حرازم مع واحد الجين اخوتي اللون ديالها داير بحال الماء، وهذاك خونا حتى هو اللي في ال civil اللي على برا مشى دار لها هذيك الجينه في القراية ديال سيدي حرازم. بداو كيحلوا لها في هذوك القراية ديال سيدي حرازم، لقاو فيهم الماء، وحده هي اللي لقاو فيها الشراب. بداو اخوتي كيقلبوا، هذيك الكيكه دازت منعات، الكيكه ما داو ما جابوا. المهم اخوتي الحشيش لقاوه في الحليب سليم. بداو كينخضوا في هذاك الحليب، وبداو كيسمعوا هذاك الحماري حتى هو مشى مدكس هذاك الشيء فسميتو ما عرفش كيدير ليه. هي تحصل البنت اخوتي حصلات، هما يقبتوها، قبتوا البنت وقبتوا الوالدة. جاب الله البنت تقول لهم هاد السيدة هادي راه ما في خبارها حتى حاجة، انا اللي جبت هاد الشيء، ها كيفاش وها كيفاش وها كيفاش وها كيفاش وها كيفاش. هي تعتقل اخوتي البنت اخوتي تعتقلات. البنت اخوتي دازت 3 ايام، دخلات للحبس اخوتي، جايبه معاها عامين تاع الحبس. المفاجاة اخوتي اللي بغيت نقول لكم في هذا الفيديو هذا، هي هاد البنت هادي منين دخلت للحبس، منين جابت عامين ديال الحبس حتى هي ودخلات. هاد البنت هادي باها ولا كيجي عندها وكذا والعالم، ولا كيطلع في المدير ويجيب ليه كذا وهادي وهادي، ولات السيدة بحال الملكة في السجن، وملي عارفين اني انا معاها كذا كتهضر عليا وهادي والعالم. وليد اخوتي حتى انا دايرين معايا غير هكا في وسط بولمارز، ما عليناش المدير ولا داير معايا انا غير هكا وهكا. ما باقيش اخوتي انا كندخل، شوف الدراري كيدخلوا اخوتي المساجن كيدخلوا، السوار الدايرين، اقسم برب الكعبة اخوتي الا كنبقى انا كندور، بالله الا كنبقى كندور في الكروات عادي normal، حتى كنبغي انا ندخل ونمشي للكوزينه نقعد مع دوك الكرافه كذا وهادي وكذا ونضحك ونتكيف ونجي حتى ل 11 الليل 12 ونجي ويحل لي الموظف وندخل اخوتي. ما عليناش. هاد البنت اخوتي مع با كيدور مع المدير وكذا وهادي والعالم، وحتى انا كذا هادي، وكتعطيني انا كتعطيني راه كتصيفط ليا والوالدة كتجيب ليا. ما عليناش حتى انا كندور مع كذا كذا هادو. هنا المفاجاة اخوتي هي ولاو كيعطيوني انا وياها الخلوة، ولاو كيعطيوني انا وياها اخوتي الخلوة. وهاد البنت اخوتي راه تزوجت بها. هاد البنت كاع اخوتي هذيك الهضرة وهذاك الشيء اللي كنت كنقول انا مع عقلي وكنقول اش داني انا غير غادي غنتقدم من الصاكه، وتصرفت معاها وريطاتني وصاقتني وكذا وكذا وغرقاتني. هذاك الشيء اخوتي كلها هي هاد الهضرة اللي كنت كنفكر فيها كلها هي كانت غير الخاوي اخوتي، لانه ملي جيت نفكر في الهضرة تاع الصح لقيتها اخوتي هي انه الله سبحانه وتعالى اللي مكتب لك هاد البنت هادي غتزوج بها، اللي غتكون هي في حياتك، انت باقي كاع ما تزدتي، هي اللي مكتب لك الله غتكون الزوجة تاعك، فهمتي؟ هذاك اللقاء كان غير سبب ربي بغاني نمشي لتماك لهذيك الصاكه ونتقابل مع هذيك البنت، نتلاقى انا وياها في هذيك الصاكه وتشوفني كذا ونشوفها وتقول لي كذا وكذا. هذاك اخوتي غير سبب، وكانت اخوتي هاد البنت هي الزوجة تاعي. ولكن اخوتي منين خرجنا من الحبس بيوقع واحد المشكل كبير وكبير بزاف، وتسناو اخوتي المفاجاة الكبيرة في الجزء الثالث. والله يعاونكم اخوتي.